غير في 20 دقيقة. ارواحوا نديرو كيف كيف un bon spaghetti sauce tomate، تجيكم معسله مجمره حريوره وبزاف بنينه، ورايحين تكملوها في دقيقتها من كثرة بنتها. جربوها بهذه الطريقة ورجعوا لي بالخبر. تبعوا معايا. في طنجره اللي فيها ماء مغلي نحط مغرفه ملح وسباغيتي ديالي من عند غاريدو ونخليه يطيب 10 دقائق. ومن جهة نروح نوجد la viande hachée تاعي، نزيد لها شوية بصل، ملح، فلفل الكحل وشوية تاع العكري. هذا واش ندير، نعجنها مليح ونشكل كريات، ما يكونوا كبار ما يكونوا صغار، واكيد الحجم يبقى لي. مباشرة نروح نطيبهم في مقلة فيها زيت سخونة على نار متوسطه، وخيروا المقله اللي تكون شوية غامقه باش تكملوا طيبوا فيها la sauce، وغير ياخذوا لكم تحميره شابه نحوهم. وفي نفس المقله نحط شوية تاع الثوم، مغرفه طوماطيش concentrée، ونقليهم مليح فوق نار قليله. من بعد نزيد لها طوماطيش، زعتره، عكري، فلفل الكحل، ملح، واذا حبيتوا تقدروا تزيدوا لها الحار. نغطيها ونخليها تكتك على خاطرها حتى تتجمع. والسباغيتي ديالي بعد ما يطيب نصفيه كامل من هذاك الماء، وغير طيب la sauce نحطو فيها ونزيد لهم la viande hachée من الفوق، نغطي ونخليها تكتك واحد ل5 دقائق ونطفيها. وغير طيب كلمسه اخيرة نزيد لها ورقة حبق من الفوق. ودوكا ما بقى لكم غير تستمتعوا بالبنه، وباش تعرفوا بنتها لازم عليكم تجربوها. شهية طيبة وسلام عليكم.